هيا صغار هيا. هيا صاحبي. راجل ما تخافش. مالك هو سميتها. غالي غالي غالي. الحمد لله الحمد لله، الله يجيب الخير. رفدناه جبناه معنا، قال لي ودي كان عندي هنايا وما قالش، قال لي قلت له قال لي انا من نعرف خواله ونعرف فاميليا وكاع، قال لي خليتها قاعد عندي كيما هكا. قعدنا قاعدين تماك جو، خاطر انا جواه الوحدة ولا كنت تماك في مصغال، قعد قلت لها تروح معايا راني فرحانة، راني فرحانة اللي بان واللي بان، راني فرحانة، راني فرحانة. الحمد لله انا فرحت من ولدي حسب اللي جا ولدي بصحته. نشكر قناة البلاد ونشكر صفحة البلاد على اللي وقفت معنا. والحمد لله يا ربي اللي رجع، ونشكروا كاع قناة البلاد اللي وقفت معنا. انا لقيت ولدي والحمد لله جاب ربي خيته، وكان في البحر وصاي سيتو. هذه هي. والله يجازيكم انتوما، والله يكثر خيركم. هذا اللي نطيق نقولها، وني مازال ما نستنى من الخميس انا وين لقيتها مسكين ولدي، بزاف نبغيه. هو المصغاني والصعب هو عنده واحد قاعد خدام عنده بحرت، قلت له مش نعاودها، سمحوا لي، سمحوا لي خواتي، سمحوا لي صحابي، سمحوا لي جورين.